عايشه عاود معايا باش نضحك، الله يسهل عليك. صافي بنتي ما تقلقي ما والو. المهم هذه اللي عندي دابا. بابا اسمح لي، انا السبب، ما قلتش لك يلاه خرجوا، كاع ما كنا غنديرو كسيده وكاع ما كنتش غتشري مني، اسمح لي. انا راه عييت من هذا الشيء، عييت منه. باش انت تبقى مسرح ليا نخدم عليك نليكوش، راه بزاف هذا الشيء. ماشي مشكلة بنتي، واخا مشات ليا رجليا وإيديا ماشي مشكل، هادشي مكتاب مع عند الله سبحانه وتعالى، ما ديري في راسك والو بنتي. ماما مالك؟ عارفه شحال ما خرجت. تخرجي الحد، تخرجي السبت، سيري عند باك يخرجك. شو دروين عندي انا كي دايرة؟ سيري عنده هو يخرجك. يلا. بابا. انا نخرج عافاك. بنتي عيان ومع الخدمة وتماره، واليوم الحد باغي يرتاح. عافاك عافاك، دورنا شوية بالطوموبيل. واخا يلا سير هاني جاي، سير انا نغسل ونبدل. ابتسام ما تخرجيش معنا؟ تاكل معنا، عندي الشقة والتخميره باش نخرج معكم الداير اللي فاتحاني من الصباح. صافي سير انا نخرج انا. يلا سير، ردي برا. يلا ماشي. نعم. عايشه ديري فيتي، كنعرفك انتيا. بابا اسمح لي، انا السبب، ما قلتش لك يلاه خرجوا، كاع ما كنا غنديرو كسيده وكاع ما كنتش غتشري مني يديك، اسمح لي. ماشي مشكلة بنتي، واخا مشات ليا رجليا وإيديا ماشي مشكل، هادشي مكتاب مع عند الله سبحانه وتعالى، ما ديري في راسك والو بنتي. صافي. الله يخليك ليا مراتي العزيزة. انا راه عييت من هذا الشيء، عييت منه. باش انت تبقى مسرح ليا نخدم عليك نليكوش، راه بزاف هذا الشيء. واش انا كرهت والبنات هادشي؟ بحالي راه كيدوروا. هادشي ديال الله ابتسام، واش انا كرهت؟ ما حيلتي لك، ما حيلتي لبنتك، ما حيلتي الشقة، وراه الدري بزاف. غتسمعنا، الدري غتسمعنا. سمعنا بغا تسمع. ياك ابتسام وليتي كتحتاقري فيا ياك؟ بزاف اخويا هادشي، مبقيتش كاد عليه، نجيك من الاخر. ربي كبير. ابتسام، ابتسام. نعم. عطيني نشرب، عطيني ابتسام. شحال تزور راسك من بعيد عليك؟ راه بزاف هادشي عي اختي. ياك يا ابتسام. واه زور راسك راه قريب لك. والله الا بزاف انا غنهز حوايج ونخرج من الدار، قارشوني والله. انا نقول لك اللي كاين. ياك يا ابتسام. كتقرايش؟ ما عندكش والديك؟ اش خارجه كتسعي وانت باقا صغيرة؟ حيت بابا مشلول، علاش انا كنخرج بحال هكا باش نطلب باش ناكل؟ صافي بنتي ما تقلقي ما والو. المهم هذه اللي عندي دابا، هذه اللي عندي. فين كتسكني؟ كنسكن سلام بابا، كي بقيتي شوية؟ الحمد لله بنتي. بخير الحمد لله. فين كتمشي يا بنتي؟ فين كتمشي؟ صورت اليوم. من شي هاد الفلوس هادو وليتي كطلبي يا بنتي؟ عندي ما ندير. على اخر ايامنا وليتي كطلبي يا بنتي. ماماك ما عرفتيهاش فين مشات؟ قالوا لي سافرات مع شي واحد. هربات ومشات وخلاتنا يا بنتي. اش يا بنتي اش، ربي كبير ربي كبير. عليكم السلام اختي. مرحبا. واحد الدريه كتكون هنايا كتعرفها؟ ديك الدريه الصغيرة. عرفتها. واخا تقول لي علاش ولات بحال هكا؟ اختي الظروف وباها دار كسيدها امها مراتو خلاتو خرجات من الدار، السيد بقى بحالو كاك بنتو ما عرفاش ما دير، ولات كتخرج هي كدور تاخذ درهم جوج باش تكافى مع العيش مع باها، والظروف بزاف اختي وحق الله. الله يحسن عوانهم هذوك الناس وحق الله. تقول لي عافاك فين كيسكنوا؟ انت اختي الا مشيتي على هاد الزنقة هذه نيشان، كاين واحد الزنقة على اليمين تبان لك، غدوري معاها غتبان لك واحد الموبل طويل، راه ديك هي الدار ديالهم. صافي اخويا. الله هاني والله حتى هاني. مدام فاتي اش كديري هنا؟ كاين باباك؟ كاين. تفضل. السلام. السلام عليكم. لاباس عليك؟ الحمد لله. بقيتي شوية؟ الحمد لله. شكون انت يا اختي؟ انا من الجمعية ديال الاطفال. مرحبا اختي. واش ديك الدريه بنتك؟ اييه بنتي. المهم انا من الجمعية ديال الاطفال، وجيت باش نعاونك حيت عارفه القصة ديالك كاملة. بنتك بقيت جارية معاها حتى عرفت القصة ديالكم كاملة. المهم انا جيت عندك باش نعاونك. الله يجازيك بخير اختي، شكرا بزاف. لا لا، هذا واجب. المهم بنتك راه نتكلفوا بها وانت راه نديروا لك الشهرية ديالك. شكرا، الله يجازيكم بخير. المهم خليت لكم الراحة. شكرا بزاف. الله في بابا. bye bye. شتي يا بنتي، ربي صيفط لينا ملاك من السما يتهلا فينا وفيك. الله يخليك لينا.